أهلا بكم من جديد. مشكلات تبدو بسيطة أثناء النوم يجب الحذر منها لأنها خطيرة على صحة الدماغ، إذ حذرت دراسة أجراها علماء من كينجز كوليدج لندن أن الشخير وحالات انقطاع التنفس أثناء النوم قد تدمر صحة الدماغ. الدراسة اشتملت على نحو 4500 شخص من جميع أنحاء العالم، نصفهم تقريبا أصيب بسكتة دماغية، وخلصت الدراسة إلى أن أغلب المصابين بالسكتة يعانون من مشكلات التنفس أثناء النوم كالشخير والاختناق وانقطاع النفس النومي. ووفق الدراسة فإن المشاركين الذين أبلغوا عن انقطاع النفس النومي والاختناق أكثر عرضة للإصابة بسكتة دماغية ب3 أضعاف تقريبا مقارنة بمن لا يعانون هذه الاضطرابات في النوم، بينما كان الذين يعانون الشخير أكثر عرضة للإصابة بسكتة دماغية مرتين تقريبا مقارنة بمن لا يواجهون هذه المشكلة في النوم. نتائج هذه الدراسة يجب أن نتعلم منها درسا أو نأخذ منها توصية مهمة، وهي عدم تجاهل مشكلات تبدو بسيطة كالشخير أو تقطع النفس النومي، ويجب التوجه إلى الأطباء المختصين مباشرة. وفي ختام الحلقة نخص مرضى السكري بنصائح من أجل الاستمتاع بصيام آمن وصحي في رمضان. أولا، وهي أهم النصائح، قم بزيارة الطبيب وأخذ مشورته، وضع معه إرشادات واضحة ومخطط نظام غذائي لتقليل أي مخاطر لتقلبات السكر في الدم. ثانيا، اترك فجوة بين الوجبة والنوم، لا تنم بعد السحور مباشرة، انتظر لمدة 2 ساعات تقريبا. ثالثا، بعد عدة ساعات من الصيام من المهم عدم صدمة الجسم، وبالتالي فإن الطعام الصديق للأمعاء على الإفطار هو الشوربة أو المرق الخفيف. رابعا، تأكد من الحفاظ على الترطيب الكافي عن طريق شرب كمية كافية من الماء والمشروبات غير المحلاة أثناء أو بين الوجبات الرئيسية. خامسا وأخيرا، تجنب الأطعمة المقلية واختر أنواع الأرز والقمح التي تحتوي على النشا. هذا ما لدينا في هذه الحلقة. تابعونا على منصات الجزيرة مباشر وبرنامج مع الحكيم على مواقع التواصل الاجتماعي. نراكم الأربعاء المقبل إن شاء الله. مع السلامة.